فيما يخص السي تبون، في المقابلة تاعنا مع سكيكدا، هو في les vestiaires جا عندي قال لي باه نشوف، باه تشوف لي مرتبه. قلت له المقابله، قلت له احنا ما نبيعوا ما نشرو، احنا نلعبوا كره نزيهه، و la preuve دخلوا les délégués والامن، احنا وفرنا لهم كاع الظروف تاع الضيافه، دخلوا sans pression. قلت له حنايا كاين المستطيل الاخضر بيناتنا، le meilleur qui gagne. ما احنا ما نبيعوا ما نشرو. اذا سيدي الرئيس، اكد لنا اليوم باللي اقترح عليكم يعني شراء المباراة. وهو طلب منا باه نرتبوا المقابله، احنا ما رفضنا، احنا قلنا باللي احنا نلعبوا l'éthique sportive وخويا، احنا من الطبيعة والتربية تاعنا احنا ما ندخلوش في هذه الامور. الشيخ، نقدروا نعرفوا شحال المبلغ اللي اقترحه رئيس شبيبة سكيكدا؟ مبلغ؟ يعني كان في حديث على مبلغ 2 مليار سنتيم، هل هذا صحيح؟ لا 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 لا، واحد يكون نخاف من ربي سبحانه. انا ما قاليش على، احنا هو قال لي جبد لي على الغرا، انا رفضت رفضا تاما وما دخلناش في les détails. انا رفضت باللي باه نرتبوا المقابلة وطلع بهم من تماك، هو قاعد يدور في les vestiaires وانا طلعت les tribunes وريحت.